المعيد يا يا الله، الله المحيي يا يا الله، الله المميت يا الله، الحي يا الله، القيوم يا الله، يا الله الماجد يا الله، يا الماجد الله يا الله، يا الواحد الله يا الله، يا الله ال- الصمد يا الله، يا الله القادر يا الله، يا الله المقتدر يا الله، يا الله المقدم يا الله، يا الله المؤخر يا الله، يا الأول الله يا الله، يا الله الآخر يا الله، يا الزاهر الله يا الله، يا الباطن يا الله الله، يا الظاهر الله يا الله، يا الله المتعالي يا الله، يا الله البر يا الله، يا الله التواب يا الله، يا المنتقم الله يا الله، يا العفو يا الله الله، يا الرؤوف الله يا الله، يا مالك الله الملك يا الله، الله ذو الجلال والإكرام يا يا الله، الله المقسط يا الله، يا الله الجامع يا الله، يا الغني يا الله الله، يا المغني الله يا الله، يا المعطي يا الله الله، يا الله المانع يا الله، يا الله الضار يا الله، يا النافع الله يا الله، يا النور الله يا الله، يا الهادي الله يا الله، يا البديع الله يا الله، يا الباقي الله يا الله، يا الوارث الله يا الله، يا الرشيد يا الله الله، يا الصبور يا الله الله. يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما ما صليت على صل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم بعدد كل شيء معلوم لك. سبحانك اللهم آمين وبحمده أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه. آمين آمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا آمين عذاب النار، وقنا عذاب آمين العبر، وقنا عذاب آمين الحشر، وقنا آمين عذاب الميزان. آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمين إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. آمين اے اللہ اے اللہ اے رحیم اللہ، اے کریم اللہ، اے بڑے مہربان اللہ، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے اول الاولین، اے آخر الاخرین، اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، اے اللہ تو بڑا رحیم ہے، اے اللہ تو بڑا کریم ہے، اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ آمین اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ رحم آمین کرنا اپنے آئینے کرم کو بھول جا، ہم تجھے بھولے ہیں مولا تو نہ ہم کو بھول جا، خلق کے راندھے آمین ہوئے دنیا کے ٹھکرائے ہوئے آئے ہیں اب تیرے در پر ہاتھ پھیلائے ہوئے، خواہ ہے